ليل صعيد تناهدا للرب مثل العشار، وناخ الرسول جادا له بكل انكسار. إذ هو يبغي خلاص كل الأنام، مانحا صفح الزلة للتائبين، ولأجلنا تجسد وهو إله أزلي مع المجد للآب وللابن والروح القدس. افتح لي أبواب التوبة يا لأن روحي تبتكر إلى هيكل قدسك، آتيا بهيكل جسدي مدنسا بجملة بما أنك متعطف نقيني بتحنن ما راحي الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. سهلي لمناهج الخلاص يا لأني قد دنست نفسي بخطايا سامجة، وأفنيت عمري كله بتواني، لكن بشفاعتك نقيني من كل رجاء. يا رحيم ارحمني يا الله بحق
بحسب عظيم رحمتك وبحسب كثرة رأفاتك امحو ما آثيمي. إذا تصورت كثرة أفعالي الرديئة أنا الشاقي فإني أرتعد من يوم الدين سبح
الملك ولا السجود للرب، لقد أنبعت من اللهيب نادا للأبرار، وبالماء ألهبت ذبيحة الصديق، لأنك تصنع كل شيء بمجرد مشيئتك، فتزيدك رفعة على مدى الدهور. إن الإله الذي لا تستطيع البشر أن تعينه ولا تجسر طغمات الملائكة أن تنظر إليه، بك أيتها النقية قد شهد في البشر كلمة متجسدة، فلذلك نعظمه مع الأجناد السماوية وإياك نغبط. يا نفس اتخذي تسبيحة موسى واهتفي قائلا، معينا وساترا صار لي للخلاص، هذا هو إلهي فأمجد. اللهم يا فلاح الصالحات وغارس الخيرات، أظهر عقل العقيمة مثمرا بتحنن مراحمك. إن النبي لما سبق فنظر مولدك من البتول كارز هاتفا، سمعت سماعك ففزعت، لأنك أيها المسيح قد وفيت من الديمون من جبل ضليل مقدس. لما ولى الليل ولى النهار وأشرق النور للعالم، لذا تسبحك طغمات الملائكة أيها المسيح الإله وتمجدك. إني مقتنف بعمق الخطايا أيها المخلص، وغارق في لجة العمر، لكن كما أصعدت ينانا من جوف الحوت، اجتذبني من الأهواء وخلصني. إن الفتية قد ضارعوا الشيروبيم فتباشروا في الأتون هاتفين، مبارك أنت يا الله لأنك بعدل وحق جلبت هذه كلها من أجل خطايانا أيها الفائق التسبيح والممجد مدى جميع الدهور. نسبح ونبارك ونسجد للرب، بارك من سبق فرسم لموسى قديما عجب البتول في العليقة في جبل سينا، وسبحوه وزيدوه رفعة مدى جميع الدهور. من سمع أو من شاهد
تداقت من الأرض هنا مثل هذا. النبات لن وجدت حاملا في البطن، وقد ولدت طفلا خلوا من مخاض. فهذا هو العجب الذي تم فيك، وإياك يا مريم والدة الإله النقية نعظم. لقد أتيت أيضا أيها رؤوفك لابني الشاطر، أنا الذي صرف عمره كله بليغتي رب، وبدد أعطيته يا أباتا. فاقبلني اللهم تائبا وارحمني. أقدم صوت لابن الشاطر هاتفا، إني قد أخطأت أمام عينيك أيها الصالح، وبددت ثروة مواهبك، لكن اقبلني تائبا أيها المخلص وخلصني. لما أنفقت وبددت ثروة الغنى الآباوي، أصبحت مقفرا قاطنا في كورة الأشرار. وإذ لم أعد أطيق معاشرة أعود إليك أيها الآب رؤوف هاتفا، إنني قد أخطأت إلى السماء فاجعلني كأحد أجرائك اللهم وارحمني. معيناً وساتراً صار لي للخلاص،
هذا هو إلهي فأمجده، إله أبي فأرفعه، لأنه بالمجد قد تمجد. ربي ثبت قلبي المتزعزع على صخرة وصاياك، لأنك أنت وحدك قدوس ورب. سامع النبي بقدومك يا رب فجزع، وأنك مزمع أن تولد من البتول وتظهر للناس، فقال إني سمعت سماعك فجزعت. فالمجد لقدرتك يا رب. من الليل أدلج إليك ضارعا أيها المحب البشر، فأنيرني وأرشدني إلى أوامرك، وعلني يا مخلص أن أصنع مشيئتك. صرخت من كل قلبي إلى الإله الرؤوف، فاستجاب من الجحيم السفلى وأصعد حياتي من الفساد. قد أخطأنا وأثنا وظلمنا أمامك، وما حفظنا ولا صنعنا كما أمرتنا، لكن لا تسلمنا إلى الانقضاء يا إله أبائنا. نسبح ونبارك ونسجد للرب، سبحي أيتها الخليقة مع كل نسمة، وباركي من تباركه جند السماوات، وترهب منه الشيروبيم والسرافيم، وزيده رفعة على مدى الدهور. إنني أتصور ذلك اليوم وتلك الساعة، إذ نحن مزمعون أن نقف عراة لدى الحاكم مقسطك مسجون. يهتف البوق هتافا عظيما، فتهتز أساسات الأرض، وتنهض الأموات من الأجداد، والكل يصيرون إلى قامة واحدة، وخفايا الجميع تمثل أمامك ظاهرة، فالذين لم يندموا في حياتهم
شهوات وعاين سلطات الله هتف هكذا. إن مجلس الحكم قد انتصب والصحف قد فتحت، فانظر يا نفس أتصومين، فلا تغدري بالقريب، أتبينين المآكل، فلا تديني أخاكي لئلا ترسلي إلى النار فتحرقي كالشمع حتى خلوا من مانيع يلج بك المسيح إلى ما لا عندما يجلس الديان على العرش الرهيب والكتب تفتح والأفعال توبخ وخفايا الظلمة تشهر والملائكة والفقراء، إنه سيوافي المزمع أن يدينا مسكونة بأسرها، فمن يحتمل الوقوف أمام وجهه عندما تنتصب لديه الملائكة موبخين الأفعال والظنون والأفكار الصادرة في الليل والنهار. فيا لها من ساعة مهولة حينئذ، فيا نفس احرصي قبل الانقضاء واهتي في صريخة اللهم عد وخلصني بما أنك متحنن وحدك.
المجد للآب ولابن وروح القدوس. إن آدم لما جلس إذا الفردوس وندب عرياه منتحبا وهاتفا أنا المسلوب المقتنع من الخديعة الخبيثة ويحي أنا الذي بالسذاجة أمسيت عريانا الآن وحائرا. فيا إلى الأرض التي منها أخذت فأهتف إليك أيها الرؤوف المتحنن. ارحمني.